مشاكلنا بين بعض، نتخانق، نتدابح، نضرب، نشطب، نزعل ونرضى، كله بين بعض. كيف بدي اقول لك يعني انه نحن والشرطة مش حبايب. خلاصة الحوار، الفسيدة ما منحبها ولا منحب يلي بحبها، ما هيك؟ ان شاء الله فلانة يصفي دمها قدامك، كلمة ما بتطلع من تمك، مفهوم؟ شو شكلك بدك تحكي؟ رح خليكي تحكي، بس إذا بيطلع حسك رح زعلك كتير، شو فهمنا؟ ما كنت عارفة والله، والله ما كنت عارفة. شفت شو صار بنوال وشفقت كتير عليها، مسكينة كيف بدي ساعدها، والله ما كنت عارفة. حلو الحوار، شكلك ندمانة ومعترفة بغلطك. والله أنا كنت مخططة إني أذيكي بشي يضل معك لآخر عمرك، بس طالما أنت معترفة بغلطك رح أكون منيحة معك. بس هيك شطبين ثلاثة هيك على الخفيف. لا لا لا. هيك صرنا على خلص. هينتيني ورجعت لك الدين، بس وحياة مين حط لك هالشوية العقل من راسك؟ إذا سألتي مين عمل فيك هيك وضليت علي لقشطك من الدين للدين، شو فهمنا؟ مفهوم؟ خلص ما رح أحكي. حلو الحوار.